بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. ومع الفيديو الثالث والأخير في تصحيح هاد l'examen فينال. وكنا وصلنا للسؤال الثالث. On veut mettre ensemble dans un tableau des objets de type robot et de type robot NG. Comment déclarer le tableau؟ هنا غنكريو ما يسمى بان طابلو بوليمورف. نجي نكري بهذا الطابلو. إذا باش نكريه خصني نكري اون كلاش باش نتيستي لي روبو ديالي. إذا غنجي وغنكريي اون نوفيل كلاس نسميها تيست روبو. وغندير فيها لا ميثود مين. غنجي هنا كونترول اسباس، هاهي لا ميثود مين، وغنكريي ان طابلو ديال لي روبو. دونك روبو ونسميه روبو، ومبدئيا غندير فيه وكأنني غنعمرو ب100 روبو. اذا دابا حنا جاوبنا على السؤال الاول. كاين اللي غيسولني علاش كرييتي هاد لو طابلو دو تيب روبو وماشي روبو نوفيل جينيراسيون. هذا هو ما يسمى بان طابلو بوليمورف. بامكاني نحط فيه لي روبو العاديين، يعني لي زوبجي اللي غنكري من هاد لا كلاس هادي، ولي روبو نوفيل جينيراسيون يعني لي زوبجي اللي غنكري من هاد لا كلاس هادي. علاش؟ لان روبو نوفيل جينيراسيون كيورث من لا كلاس روبو. هذه هي الفائده ديال ليغيطاج والبوليمورفيزم في الجافا. هذه من المسائل علاش الجافا قويه. هو صعيب انك تفهمها مبدئيا، ولكن الا بقيتي تضبطيها غتولي عزيزه عليك الجافا، كدير فيها بزاف ديال الامور. اذا دابا بامكاني نجي نكري دي روبو او دي روبو نوفيل جينيراسيون ونخزنهم في لو طابلو ديالي. مازال ما قالوش شنو هما، نشوف بعدا نكملوا القرايه. Comment afficher l'état de tous les robots contenus dans le tableau. Donc غنجي نكري دي روبو ونافيشي لو كونتوني ديالهم، واخا ما طلبوش تكري دي روبو ولكن غير باش نترينيو. اذا غنجي روبو 0 ايكالا نيو روبو. الاول غنديرو غير من النوع ديال الروبو العادي هذا، فكيطلب مني بأين طريقه باغي تكريه، واش غتعطي غير لو نون ديالو ولا غتعطي لي 4 بارامتر. غنبدا في الاول نعطي غير لو نون ديالو، فنسمي مثلا هاد لو روبو علي. ما عنديش اسماء ديال لي روبو، غنسمي باسماء ديال بنادم. نجي لتحت روبو 1 ايكالا نيو روبو، ونعطيه دابا لي 4 بارامتر. فغنعطيه في لو نون عمر، هنايا نعطيه 100 مثلا، وهنايا نعطيه 20 مثلا، والديريكسيون نعطيه لو نور مثلا. نجي نكريي جوج ديال لي روبو اخرين من النوع ديال نوفيل جينيراسيون. ندير هنا 2 ايكالا نيو روبو نوفيل جينيراسيون، والاول نعطيه غير لو نون. ندير هنا مثلا سلمى. كاتريام روبو، دونك روبو اللي غيكون في لانديس 3 ايكالا نيو روبو نوفيل جينيراسيون، وناخد لو دوزيام كونستركتور. وفي لو نون نعطيه ليلى، هنايا نعطيه 50 ديريكسيون نعطيه الوسط سيدي هاد المرة. Alors j'ai créé 4 robots ودابا باغي نافيشي لو كونتوني ديالهم. فغنجي هنايا فور لان غندور في الطابلو int i est égal à 0 point virgule i inférieur à 4 لان لا عندي 4 robots point virgule i plus plus لا كولاد تدخل داخل، و غندير روبو لداخل اي لان داك الاي غيبقى يدور في الاول. روبو 0 روبو 1 روبو 2 روبو 3 بوين، وندير لابيل لا ميثود افيشي. خدم بروغرام نعلو معايا هو افيشا ليا لو كونتوني ديال لي 4 روبو ديالي. ها الاول، ها الثاني، ها الثالث، ها الرابع. نجي ندير واحد لالين هنايا، ندير مثلا سيستم بوين اوت بوين print ln، ونافيشي هنا روبو نيميرو، نكونكاتيني هنا مع اي بلس 1 لان في الانديس في الاول غيكون 0، فغنقول لي روبو نيميرو 1 روبو نيميرو 2
robot numéro 3 etc. 0 1 1 1 ماشي كونكاتيني هنا بحال دار لا كونكاتيناسيون ما بين اي وما بين واحد، خصني نقول ليه لا صوم، فغندير واحد القوس ونسد هنا واحد القوس، فكنقول ليه جمع لي هادو عاد كونكاتيني هنا. دابا سا مارش. روبون نيميرو 1 ها هو، روبون نيميرو 2 ها هو، روبون نيميرو 3 ها هو، روبون نيميرو 4 ها هو. وهنا واحد الملاحظه، لو روبو الاول عطينا غير لو نون ديالو، فكتلاحظوا انه عطاني باغ ديفو 0 0 وعطاني ديريكسيون ليست. منين جبنا هادي؟ جبناها من هنايا، هو الكونستركتور ها هو، هاد الكونستركتور هذا الا عطيتيه غير لو نون، الاكس كيعطيه 0 الاي كيعطيه 0 الديريكسيون كيعطيها ليست، فداكشي اللي دار ليا. لو دوزيام روبو ها لو نون لي كوردوني اللي عطيتو ولا ديريكسيون اللي عطيتو لو نور. هذا نوفيل جينيراسيون حتى هو بما انني ما انيسياليزيتش الاكس والاي ولا ديريكسيون فخدا لي باغ ديفو، وهذا خدا داكشي اللي عطيتو. اذا جي افيشي لي ديتاي ديال لي 4 روبو اللي كرييت. نرجعو ليكزارسيس. لا كيسيون 4 modifier la classe robot NG pour pouvoir activer un mode turbo et le désactiver. توربو اللي كيلعبوا في لي جو ديال الطوموبيلات كيعرفوا شنو هو التوربو. توربو هو فاش كتكسير الطوموبيله، اذا اكتيفيتي التوربو الطوموبيله كتكسير اكثر من السرعه العاديه ديالها، ديزاكتيفيتي كترجع للسرعه العاديه ديالها. اذا لاحظوا هنا اكتيفي ديزاكتيفي يعني كاينين جوج ديال الحالات، فهنا فين كنستعملوا الفاريابل بوليان. اذا غنكري اون فاريابل بوليان نسميها توربو. غنجي لا كلاس نوفيل جينيراسيون نطلع الفوق هنايا وندير برايفت بوليان توربو. وفاش نكري ان اوبجي من هاد لا كلاس روبو نوفيل جينيراسيون شحال خص يكون في توربو، ترو ولا فولس؟ شنو هي الحاله الطبيعيه ديال ان روبو ولا ديال طوموبيله؟ ان التوربو ما اكتيفيش، اذا التوربو خص يكون فيها فولس. فغنجي هنايا وندير توربو ايكالا فولس. لا ميم شوز في هاد الكونستركتور هذا، توربو ايكالا فولس. ولا احتاجيت ناكتيفيه خصني نبدل لا فالور اللي كاينه فيه، فغنستعمل لي جيتر اي لي سيتر. لي جيتر باش ناكسيدي لا فالور ولي سيتر باش نبدل لا فالور. اذا غنجي هنا نيت تحت كونستركتور كليك droit insert code getter and setter sélectionner turbo generate ها هو الجيتر ها هو السيتر. غير هنا ما غنديرش is turbo، غندير has turbo يعني واش عنده توربو. set turbo يعني بدل لي لا فالور اللي كاينه في التوربو. الا حطيتي ليه هنا ترو فالتوربو غيولي فيه ترو، حطيتي ليه هنا فولس فالتوربو غيولي فيه فولس. اذا باش غنأكتيفي وديزاكتيفي التوربو بهاد السيتر هذا. اذا هادشي اللي قالوا ليا اكتيفي ان مود توربو اي ديزاكتيفي راه حنا درناه باستعمال السيتر. كملوا دابا. دون سو مود chaque pas est multiplié par 3. كل خطوه غيدير هاد الروبو غتضرب في 3. يعني مثلا كان يتحرك خطوه واحده فغيولي يتحرك 3 الخطوات اذا كان اكتيفي توربو. الا كان غيستعمل لا ميثود افونسي اللي كتاخد مثلا ان نومبر دو با، مثلا خدينا 5 فديك 5 غتضرب في 3 فغيتمشى 15 الخطوه. فوالا اذا سواء تمشى خطوه واحده سواء تمشى عده خطوات غتضرب عدد الخطوات في 3. نجي هنايا ونبدا بلا ميثود افونسي دو بليزيور با هنايا. فإلا كان توربو اكتيفي، إلا كان إذا اون كونديسيون، إذا إف توربو إذا كان توربو فيها ترو غندخل لداخل وغنضرب لو نومبر دو با في 3. فغندير نومبر با فوا إيكالا 3 يعني نومبر دو با كيساوي نومبر دو با مضروب في 3. صايي هادو هما لي دو لين اللي غنزيد. اش غيجي دابا يدير؟ إلا درت لابيل هاد لا ميثود افونسي وعطيت هنا مثلا 5 غيجي تيستي واش التوربو اكتيفي. اذا كان اكتيفي داك الخمسه غيضربها في 3 ويخزنها في نومبر با، فنومبر با ولا فيها 15 فغيدخل يحركوا ليا ب 15 خطوه على حسب الديريكسيون اللي كيشوف فيها. الا كان التوربو ما اكتيفيش فهاد الكونديسيون ما متحققاش فما غيدخلش اكزيكوتي هاد الكود. الا عطيتو هنا 5 غيدخل يزيدوا ليا ب5. اذا هاد لي دو لين راح يحققوا ليا ديك المساله اللي قلت. كاين اللي غيقول صافي سالينا، الا هنا فين درنا الخدمه في لا ميثود افونسي اللي فيها ان بارامتر. ايوا لا ميثود افونسي اللي ما فيهاش ان بارامتر الا كان مثلا هاد الروبو نوفيل جينيراسيون كيتحرك بخطوه واحده لان قلنا راه عنده هاد لا ميثود
ولكن راه عنده حتى لي ميثود اللي كاينين في هاد لا كلاس روبو. اذا هذا راه فيه واحد لا ميثود افونسي، غير هنا ما كاينش لو كور ديالها. علاش؟ لان والت الكومبورتمون ديالها من هاد روبو هادي، ولكن دابا انا بغيت نبدل في الكومبورتمون ديالها، في الكومبورتمون ديالها. اذا خصني ندير ليها لا ريديفينيسيون. لا ميثود هنايا فين هي هاد افونسي هادي، خصني ندير ليها لا ريديفينيسيون في هاد لا نوفيل كلاس. اذا غنجي هنايا وندير كونترول اسباس فين هي افونسي، هو كيقول اوفررايد يعني عارفك باغي دير ليها لا ريديفينيسيون. وغنحيد هاد الكود اللي جينيرا ونجي هنايا وغندير اون كونديسيون اف توربو. اذا كان توربو عاوتاني ماكتيفي يعني توربو فيها ترو، اش خصو يدير؟ خصو افونسي بشحال دابا؟ بثلاثه، لان افونسي العاديه لا كتحركني بخطوه، بما ان التوربو ماكتيفي فخصو افونسي بثلاثه. كي ندير نحركو بثلاثه غندير ابيل هاد لا ميثود هادي ونعطيه ثلاثه كوم بارامتر. اذا نجي هنايا كونترول في وهنا غنعطيه ثلاثه بوان فيرغول. إلز اذا كان التوربو ما ماكتيفيش غندير ابيل لا ميثود افونسي ديال لا كلاس مير، يعني غنخلي هاد لا لين هادي. اذا نعاود نشرح لنا بخلاصه جديد. الا كان هاد لو روبو اللي غنكريي من هاد لا كلاس هادي غيتحرك بلا ميثود افونسي اللي كتاخد ان بارامتر كيمثل لو نومبر دو با اللي غيزيد به، فدخل تيستي. الا كان توربو اكتيفي هاد لو نومبر دو با اللي دخلتيه هنا ضربوا ليا في 3، عاد دخل دير هاد الخدمه. ما كانش راه غينقص هاد الكود كامل ويجي يدير خدمته العاديه. الاشكال ان هاد الروبو يبدا يتحرك بلا ميثود افونسي العاديه فيتحرك بخطوه وحده. فإلا كان توربو ماكتيفي ما خصهاش تبقى خطوه وحده، خصها تولي 3. فدرت هنا لابيل لا ميثود افونسي دو بليزيور با، ولكن عطيتو هنا 3. اذا كان توربو ما ماكتيفيش غندير لابيل لا ميثود العاديه، لا ميثود ديال لا كلاس مير اللي كتحركو بخطوه وحده. الا هكذا كنا جاوبنا على لا كيسيون. نرجعو نكملو القرايه. دونك حنا وصلنا حتى لحد هنا. قال لك l'appel à la méthode affichée devra indiquer à la fin si le robot est en mode turbo ou pas. Alors la méthode affichée هي هنايا كتافيشي ليا غير لي انفورماسيون اللي تحت الساعه اللي هما لو نو لا بوزيسيون بالاكس و اي ولا ديريكسيون. الا كان لو روبو نوفيل جينيراسيون خصي تزاد واش تيربو اكتيفي ولا لا. واش هاد لا ميثود افيشي كاين هنا في روبو نوفيل جينيراسيون؟ نعم، لان روبو نوفيل جينيراسيون ولتات من روبو. ولكن واش لا ميثود كاينه عندي هنا مكتوبه؟ الا بما ان الكومبورتمون ديالها غيتبدل فهنا فين غنخدم عاوتاني بلا ريديفينيسيون ديال لا ميثود افيشي. اذا غنجي هنايا وندير حتى لا ميثود افيشي لا ريديفينيسيون، فغندير كونترول اسباس اوفررايد افيشي. ها هي ديال الكود و يدير لابيل لا ميثود افيشي في لا كلاس مير، يعني افيشي هادوك لي 3 لين ويزيد عليهم اون اوتر لين. فعندنا سيستم بوان اوت بوان برينتلين هادي وغنقول ليه توربو اكتيفي ولا توربو ديزاكتيفي بناء على واش توربو فيها ترو ولا فيها فولس. اذا كاينه اون كونديسيون. اذا اف توربو افيشي لي هنا توربو اكتيفي else turbo désactivé. هنا désactivé. طيب الا جيت دابا تيست روبو وتستيت لي روبو ديالي لاحظوا توربو ديزاكتيفي لان قلنا باغ ديفو في البدايه توربو راه فيها فولس. اذا توربو كيكون ديزاكتيفي. الا بغيتي انت خصك تاكتيفي. نرجعوا هنا نشوفوا واش سالينا. الوغ اون تيرميني. فاش غنجي ندير غنجي نحرك لي روبو ديالي واحد شويه ندورهم ا غوش ندورهم ا دغوات نتيستي لي ميثود ديالي كاملين. غنجي هنا تحت انا افيشيتهم دابا قبل ما نحركهم. غنجي مثلا نحرك مبدئيا هاد لو روبو هذا، غنجي ندير روبو 0 بوين افونسي. ما بغيتش هادو يبقاو يبانو ليا كاملين، غنبقى نبين لو روبو اللي محتاجو انا. فغنكومونتي هادشي باش ميكترش عندي لافيشاج لتحت. ونجي دابا هنايا روبو 0 بوين دغوات.
يعني افونسي ودور اليمين ونافيشي. ندير روبو 0 بوان افيشي. خدم. ها لو نون دو روبو اي عالي، لا بوزيسيون دو روبو اي 1 0 لان زاد خطوه فكان 0 0 و دار ادغوات فولا لو سود كان لاست دوالتو اليمين فولا كيشوف جهه الجنوب. غنجي نكوبي هادو كونترول سي كونترول في ونخدم دابا بروفو 1 ونكومونتي هادو ندير روبو 0. اذا الروبو 1 لاحظوا فين بدا في 120 والديريكسيون ديالو لو نور وسميتو عمر. اش درت ليه؟ حركتو بخطوه وحده لان الروبوات العاديين يلا كيتحركوا بخطوه وحده، ما عنديش لاكسي لا ميثود افونسي بارامتري، اذا عندي الحق نحركو بخطوه وحده. فكان 100 غيولي 101 ودورتو اليمين الا كان في لو نور ودورتو اليمين غيولي واقيلا في لاست ولا لوست والله ما عقلت. المهم نخدمو نشوف فين غيولي. دونك ولا في لاست. اذا تزاد ليه واحد في الايكغيك. علاش؟ لان كيشوف في الشمال، فإلا حركتو بخطوه غيتزاد ليه الايكغيك ديالو، فتزاد الايكغيك اللي كان 20 ولا 21 ودورتو من الشمال ولا كيشوف في الشرق. ندوزو دابا لي روبو نوفيل جينيراسيون. هنا تكون واحد المساله جديده. لاحظوا الا بغيت هنا نعوض هذا ب2 وهنا غنافونسي بليزيور با، فغندير مثلا 100. لاحظتوا دار ليا ايرور، كيبان الايرور ماشي منطقيه. علاش؟ لان روبو 2 راه من النوع ديال نوفيل جينيراسيون، ونوفيل جينيراسيون راه عندهم اكسي لهاد لا ميثود افونسي دو بليزيور با. فمالو داير لي هاد ليرور؟ هنا خصك دير واحد ما يسمى بالكاستين. خصك اول حاجه تقول ليه راه هاد روبو 2 هذا راه من نوع نوفيل جينيراسيون. فهم راسك واخا ندير لابيل لا ميثود بارامتري راه ماشي مشكل، لان فاش كدير ليه هنا روبو وما جيتي سبيسيفيتي ليه بان هاد روبو 2 راه من نوفيل جينيراسيون كيدوخ. فباش نحل هاد الاشكال غنجي هنايا وغندير ما يسمى بالكاستين. فغنقول ليه روبو نوفيل جينيراسيون، نحل بارونتيز هنا نسدها هنايا. فاش كندير اول حاجه كنجيب هاد لو روبو هذا ونحولو لروبو نوفيل جينيراسيون وندير لابيل لا ميثود افونسي ب 100 خطوه. الا ما درتيش هادي راه غيتسطى، ما غيفهمش راك كتهضر على ان روبو نوفيل جينيراسيون. اذا لا ميم شوز الا بغيت ندير لابيل لا ميثود غوش هنايا غيتسطى. لا ميثود غوش ما كايناش هاد لو روبو نوفيل جينيراسيون. اذا اش غندير؟ نجي نكوبي هذا كامل كونترول سي ونعوضو بلاصه هذا كونترول في. لاحظتوا غير درتها زكا عليا. لا ميثود افيشي حتى هي مبدله لان فيها داك التوربو زايد. اذا حتى هنا غنبدلو هكا. واول حاجه قبل ما نحركو ب 100 خطوه غنأكتيفي التوربو ونكولي هادي وندير بوين 7 توربو وندير ليه ترو. اذا اكتيفيت التوربو زيدتو ب 100 خطوه. فإلا اكتيفيت التوربو وزيدتو ب 100 خطوه واش غيزيد غير 100؟ لا غيزيد ب 300 لان قلنا فاش كيكون التوربو ماكتيفي كتضرب في 3. اذا غيزيد في 300 خطوه يدور اليسار عادي افيشي. نجيو نحاولوا نحلو شنو غيبان ليا في لافيشاج لتحت. اذا زيدتو ب 300 خطوه فين كيشوف بعدا هذا هو الغوبو اللي عندنا هنايا. فين كيشوف في لاست لان قلنا باغ ديفو الا عطيتو غير لو نون راه كيشوف في لاست. اذا كيشوف في لاست وغيزيد ب 300 يعني الاكس ديالو غيتزاد ب 300. اذا الاكس اللي كان 0 غيولي 300 هنايا ويدور اغوش. الا كان في لاست ودار اغوش فين غيولي؟ الا كان لاست هنا لا كلاس غوش. الا كان لاست غيولي لو نور. اذا غيولي في لو نور ونافيشي. اذا خصو افيشي ليا لو نون دو روبو اي سلمى لا بوزيسيون ديالو 300 0 ولو نور. نشوفو واش جبت داكشي صحيح. سي سا لو نون سي سلمى لا بوزيسيون 300 0 وراه دار لو نور والتوربو راه ماكتيفي. اذا هنا بقاو تلعبوا بكاع لي روبو ديالكم. حركوا اغوش، حاول تخيل لو كومبورتمون ديالو، عاود دير دومي تور. مثلا نجي هنا ندير دومي تور ندورو نصف دوره
جا ديك الاف خدم. اذا دومي تور كان لاست، اش غيولي دابا؟ الويست. تا الويست. وكاين اللي غيبان لي هنا هادشي راه ما عنده فائده. الا تعلمتي دير مسائل بحال هكا راه يمكن لك تطبق هادشي في دي جو. غيكون عندك ان جو في لا فينيتر ديالك وغتحركو بهاد لي ميثود هادو. تدور لو جوور ديالك اغوش، دور ادروات، تحركو، يزيد الخطوات ديالو. الا كلا شي حاجه يتاكتيفا التوربو فالسرعه ديالو غتولي مضروبه في 3. اذا هاد المسائل هادي راه كتطبق فعليا، راه ماشي غا كرينا ديك كلاس وما منهم فائده. وقبل ما نسالي، هنا فين كتبان القوه ديال الجافا. لاحظتوا البوليمورفيزم، لونكابسولاسيون، ليغيتاج، هادو هما الاعمده ديال لغه البرمجه جافا. حنا كاملين طبقناهم هنايا. ليغيتاج هو الفوق، هذا كلاس ولات مع هاد لا كلاس. فمبدئيا ما كنتش محتاج نعاود نكري هاد لي ميثود اللي كاينين في لا كلاس روبو. غير فاش بغيت نبدل الكومبورتمون ديالهم درت ليهم لا ريديفينيسيون او الاوفررايد بالونجلي، وبدلت لو كومبورتمون بحيث يناسب داكشي اللي باغي. نشوف ليغيتاج ولا ريديفينيسيون. البوليمورفيزم، لاحظتوا هنا كرينا ان طابلو بوليمورف هذا، وبامكاني نحط فيه نامبورت كيل اوبجي روبو مادام كيولت من لا كلاس روبو. جينا كرينا ان اوتر تيب دو روبو، راه عندي الحق نحطو هنايا الا كان وات من روبو، ونخدم بكاع لي ميثود ديالو. غير ما تنساوش هاد لعبه الكاستين هادي هنا. الا عندك ان روبو عادي ماشي مشكل، يمكن لك دير ليه لابيل عادي راه غيفهمها. الا عندك ان روبو نوفيل جينيراسيون خصك تقول لي اسيدي هاد الروبو هذا راه نوفيل جينيراسيون، فاسمح لي بلاكسي لهاد لي ميثود اللي كاينين غير في لي روبو نوفيل جينيراسيون. لونكابسولاسيون، لي دوني ديالي راهم برايفت، راني مخبي لاكسي ليهم. فهاد لي 4 فاريابل هادو ما مسموحش بلاكسي ديريكت ليهم. واحد المساله، بما ان روبو نوفيل جينيراسيون ورثات من روبو، فكان بامكاني نجي ندير هادو بروتيكتد ونسمح بلاكسي ليهم. يعني لي كلاس في يورثوا لي فاريابل ديال لا كلاس مير، يمكن ندوز ليهم بلا ما نحتاج لي جيتر الي سيتر. حتى هادي اون سوليسيون مقبوله غير فاش يكون عندك ليغيتاج. اذا كنتمنى المسائل تكون واضحه، كنتمنى تكونوا استفدتوا، ونشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. السلام عليكم ورحمه الله.